أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما من رجال ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما.
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا هو الذي يصلي عليكم وملائكته هو الذي تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما تحيتهم
شاهدا ومبشرا ونذيرا شاهدا وَدَاعِيًا